عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم داخل الوطن وخارج الوطن؟ تنشكركم اخوتي. عندنا اليوم البريوات عامرين بالدجاج، غنديرهم بالدجاج. عندنا الفلفله مقطعه، عندنا الكرنب والدجاج، عندنا البصله وقزبور ومعدنوس والزيتون مقطع والهريسه، عندنا العطريه ها هي، وعندنا الشعرية ديال الروز مصايبه، عندنا الفرماج ها هو الفرماج. غندير بريوات وغندير السيجار، غنديرهم بجوج عامرين. عنده خفاف وساهل. وغنتلاقاو ان شاء الله وتشوفوني كي غادي ندير ليهم اخوتي، ساهلين. بنادم اللي بغا يديرهم في رمضان واللي بغا يديرهم في هذا. ودابا غنمشيو ان شاء الله باش نمشيو نصايبو البصيله، نشحروا البصله والدجاج والكرنب وهذا والفلفله، ونتلاقاو ان شاء الله. غنخليوها غير تتهبط وندير الفلفله والرميم. انا ما درتش القرعة. اللي بغا يدير القرعة يديرها، انا بعدا القرعة ما درتهاش، ما عنديش وما درتهاش. هاهما ها هي. انا خوتي هنا الله على ريحه الزيت البلدية وريحه البصله. دابا الدار اللي دخلتو ليها ما تلقاوهاش جالسين مربعين يديهم خشين في الماء، كلشي تيقضي. ها البسطيله، ها البسيطلات، ها البسيطلات، ها البريوات، ها كلشي نايض تيصايب كلشي. دابا كاين اللي تيكون خدام، كاين اللي تيكون فهمتي، تيجي مسكين تيجي تيسخن تيحط، مادام تيجي مع ديك الربعه ولا الخمسة، تيمشي مادام كيجي مع الربعه ولا الخمسة ما كيدركوش الوقت بالزربه. كي اللهم مادام الفلفله الله على الويل الخضر والحمر، رايات المغرب. غنبقاو هكا حتى نرميو الدجاج. كلشي غيهبط، حتى حاجة ما غتبقى، كلشي غيتشحر، كلشي غادي. راه الصدر ديال الدجاج دغيا دغيا تيذوب. يلا خوتي نوضوا سيروا تقداو، ديروا لكم البريوات، ديروا السيجار، ديروا اي حاجة درتوها مزيان. دابا غادي نغطيوها بحال هكا ونخليوها باش تهبط. خوتي نوضوا وسيروا الجوطيه. حنا نتوما تقولوا ال marché، حنا تنقولوا على الجوطيه. الجوطيه، سيروا الجوطيه وتقداو الفلفله وتقداو كل شيء، وصايبوا البريوات وصايبوا السيجار وديروا في ال congélateur وخليوهم باش ملي تبغيوهم تلقاو كل شيء موجود. هي بصح ماشي بالشرط لما لقيتو هذا اي حاجة، اي حاجة، والكرمان ولا ما كانش هذاك ما تعمروش به البريوات. ها الحوت ديال الطون تيجي غزال، هذاك ديال ال boîte دير مع الزيتون والهريسه تيجي على مزيناتو، يجي فن، كلشي تيجي زوين. خايب والو، والجوع هو اللي خايب. هادي راه نسيتها، ديروا غير شوية، غير شي شوية حتى الاخر ديروها في شوية في سميتها الصوجه، صوجه. صافي خوتي ونتلاقاو ان شاء الله. خوتي انا دابا غندير القزبر ومعدنوس، ها هو دابا غنديرو قزبر ومعدنوس. وندير العطريه، ها هي العطريه كاملة، التحميره والخرقوم والبزار، وغندير الملحة، خرقوم بلدي وخرقوم من رومي، كلشي درتو فيها العطريه كاملة. ايوا وخليها طيب حتى طيب، وندير شوية الهريسه حتى هي، الهريسه حتى هي غنديرها. هانتوما جات غزاله الرويحه على مزيناتها. وشوية الثومه غبرة حتى هي راه درتها مع العطريه. هانتوما غندير شوية الصوجه، ها هي. صافي ونتلاقاو اخوتي. كي جات هانتوما جات على مزيناتها، شوفوا هانتوما، شوفوا شوفوا شوفوا، هزي شوية هاكاك، ها هو دابا تيبان. شوفوا اخوتي كي جات على مزيناتها، جات معسله. انا دابا غندير الزيتون مقطع، ها هو، ها هو يا، ها هو الزيتون. حنا دابا غنبداو نطويو البريوات. شوفوا نطويو البريوات، هانتوما شوفوا كي غندير ليهم. هادو غير ديال الخضرة، غنديروا لهم هكا هكايا. مينوش حتى هي حداك وهي مسكينه حتى هي جات ورايا ونعست. نديروا شوية ديال الفرماج، نديروا لهم هكا هانتوما. غتشدوا هاد القنت وديروا ليه بحال هكايا، ها هكا، وتجرب هاد الصبع هذا وديروه هكا، او تشدوا هكا وديروا ليه هكا هكا. وتجمعوا بحال هكا، تديو هكا نيشان وهكا، هادي هكا هكا، هادي وهادي هكا. هادي يا البنات، هاكي خالتك، هاكي جداك، ماشي هاك باك هاك امك، هاكي جداك هاكي خالتك. هادي حيدوها بالمقص هكا وسدوا بالطحين والماء، لا ما ديروا لا بيض لا والو. ياكل هانتوما وبلاتي تطيب، تا تاكلها باقا كاع ما طابت ولا. هانتوما خوتي، هانتوما زوينة فنه كتبان. غتشدوا الاخرى عاوتاني، غنزيد نوريكم. غتزيدوا عاوتاني بحال هكا، غتشدوا هادي وديروا لها بحال هكا، حيدي نتيا، غتشدوا بحال هكا، ديروهم تا هما راه زوينين مع الخضيره. ملي تشط لكم الخضرة بحال هكا، جلسوا ونقيوها وصايبوها وديروها. هانتوما واللي بغى يدير فيهم الزعتر يدير فيهم الزعتر، حيت اختي ما كتاكلش الزعتر، قالت ليها ماما ما ديريش لنا الزعتر اليوم، داكشي علاش ما دارتش الزعتر. حتى الزعتر كيجي زوين. يدير شي حاجة يديرها. هانتي غتشدو هكايا، ها هما هكا، غتشدو بحال هكا وجروا عندكم هاد القنيت باش يجيوك مزيانين. ها نتوما وديروا هكا وديروا هكا وتجروا هاد القنت هكا وهكا، وغتحيدوا هاد الشوي اللي هنا شايط هكا. هكا وسدوهم بالطحين. هانتوما خوتي وبنياتي كلشي ساهل، حتى حاجة ما واعرة. هانتوما صافي صافي، وتنبقاو غاديين بحال هكا بهاد الطريقة. هانتوما خوتي ديروا ليه هكا وهكا هكا على قوة الله كبار. صافي تتبقاو غاديين بحال هاد الطريقة هكا. واللي بغى يديرو رقيق راه يديرو رقيق، ماشي مشكل. اللي تيعجبك بحال هكا سيجار رقيق. صافي وسدوه بالطحين. ها انتم. داو زوينين، ها بريوات فينا هما ها السيجار. بلاتي تنستفهم هكا، حيت قبيلة قلت لكم غندير السيجار، لا تقولوا لي ما درتيش السيجار. هكا وهكا صافي، وبداو طويو هكا. ديما الصبع يكون هنا باش ما يزهقش لكم هاد سميتو. ها انتم ديما ديروا هكا هكا، ها صافي، وقطعوا. صافي وديروا هكا. رايحة اللي كانت تضرب فيها، كتضرب فيها في جديدة ماشي حتى القديمة. ها انتم اخوتي ديما بقاو تمشيو على هكا. صافي ونتلاقاو ان شاء الله. يلا ساليت البريوات ديالنا والسيجار ديالنا. دابا غادي نمشي ان شاء الله نقليهم. ها همايا جاو زوينين، جاو غزالين بحالكم حتى نتوما زوينين، والله يخطيكم عليا، والله يدخل عليكم رمضان بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي. دابا غنمشيو نقليو ان شاء الله البريوات ونقليو السيجار ديالنا. ها نتوما تتشوفوا كي جا، جاو زوينين. هادو فيهم الخضرة والدجاج. المهم نتوما راك شفتوا كلشي بعينيكم. حتى ديال الجبن ماما كتصايبيه زوينين ياك، حتى ديال الجبن تنديرهم بالجبن وبهذا ديك سميتها ماما. شوفوا كي جاو عامرين زوينين بالفرماج والخضره، جاو فنين. سميتها هذيك اللي كديري بها، ما نعرفش نقولها. les épinards. لا ماشي les épinards، سيري مرزالينا. ويلي هادي غتبقى متورخه ديال مرزالينا. المهم يلا دابا انا وريتكم البريوات ديالنا. انا غادي نوض نقليهم ان شاء الله ونتلاقاو. انا غادي تشوفوني تنقليو داكشي وان شاء الله ونتلاقاو اخوتي. وشكرا للي خطيكم عليا بنياتي وليداتي. دابا غادي نبداو نقليو في البريوات ديالنا. ها هما الحبايب ديالي، ها انتم بنياتي وليداتي، ها انتم. ها انتم حنا بدينا تنقليو. ها انتم بنياتي وليداتي، دابا غنقليوهم. ايوا وديك الساعة ملي نقليوهم ان شاء الله غنتلاقاو باش تشوفوهم مقليين ومقادين. وديك الساعة غنوريكم عاوتاني كيفاش دابا الزيت فهاد رمضان والزبده والسكر اتاي كلشي تي والطحين اكثر اتاي ماشي بزاف تيشربوها، تي قالك بزاف. لا ماشي بزاف، في السحور في الفطور تيشربوه بزاف قالك. السحور تديري شي بطبيطات بالزبده والعسل. ايوا هذيك راه وشي بغريرات. انا تيعجبني بعدا البغرير نتسحر به، هذيك راه حاجة باينة. تيعجبني البغرير وحلوه ديال هذه كيكة ديال الشوكولاط ورا برع، وعطي البطبوط وعطي الكرش وقول لك جدك هاك جدك. ماشي هاك امك هاك باك هاك جدك هاك جداك. هاد ديالنا اليوم وجدناهم، كنتمنى من الله ديروهم وتعاودوا حتى نتوما تصايبوهم، راه جاو زوينين وجاو غزالين، جاو فنين، ما شهيتكم فيهم والله الا الرويحه فنه فيهم، زوينين. يلا ديري، وما تنساوش ليها abonner و like. وشكرا اخوتي، تنشكركم بزاف بزاف بزاف، يلا داخل الوطن وخارج الوطن، نصيفطهم حتى البراد. خواتاتي غنوريكم كي جاو. ها نتوما شوفوا، ها نتوما شوفوا كي جاو معلكين. ها نتوما كي جاو بهذا بسميتو بالفرماج، جاو زوينين. شوفوا كي جاو غزالين، شوفوا ها نتوما جاو فنين، جاو فنين بالفرماج وبالاقامه وبهذا سميتو كلشي مصايفي. راه شفتوا نتوما كلشي الحمد لله كلشي فيه جاو زوينين. يلا بسم الله، ما شهيتكم التقرميشه والله الا مقرمشين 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 بزاف. حتى الورقة مولاها اللي كيصايبوا الله يعطيه الصحة، زوينة الورقة فنه. وغادي نصوركم عنده نيت تشدو تا هو، جاو زوينين فنين بالصحة والراحة، والله يعطيني الصحة. امين، نعطيك صحيحتك.